شوفوا الحين هذا ياخذنا حمام السباحة. الحين يعني شوية برد بالليل، مرات بالياخر بكبد. حمام السباحة واصح يعني حده واسخ، عرفته واسخ، فنسوي بعدين. وهناك هاي ماكينة، هذه ماكينة كهرباء، انزين هاي حق طفت الكهرباء. وهني كان في هني كان في نطاطية وما في زرع. بعدين شلنا النطاطية، شلنا الزرع، حطينا نطاطية وما في زرع لأنه مخترب الزرع ما شنو، فشلنا كل شي وحطينا هني مزرعة، بس شلناها لأن تكلف وايد ماي وما عندنا تانكر. وهني هاي خيمتنا حطينا بالشتا عشان نستانس وناسة جذي، طلع داخل جذي. وهني نشوف هم من برا اليخور، بس الفيديو اللي ورا بسوي داخل اليخور. زين هذا زين طاولة نشوي. وهاي ملكة الليل الشيارة، طلع ريحة حلوة بالليل. هاي ديوانية، هني حمام، شوفوا حمام. وهني ديوانية، خليني اوديكم داخل. كرسي حاطين حق قعدة، ديوانية، في تلفزيون، مدخنة. هني كان حاطين تلفزيون كبير بس شلناه، حلوة رتبناها مش وجذي. خلينا نطلع برا. هناك حديقة وجذي. هاي هذا احنا كنا هناك، هاي سيارتنا، ونزين. وهاي الحمام السباحة وجذي. خيمة فين هني. هاي ألعاب، احنا كلنا نحط ألعاب شي وناسة. هاي مسرح، بس صدق الحين الظلام حلو. شوف السما ظلام، بس شوفوا الحين الزحلاقية وكذا. خروح صوب الحيوانات. أول قفص طبعا ما في شي، ثاني قفص في دياي، هذول عندهم عيال الديك وما شنو. وهني نفس الشي بس مع حمام، وهني كلابي، هاي كلابة 3. اللي هناك تشوفون اللي هناك هذول كلاب 3. من هذه الأم، هذا العيال متزوجين، جايبين هذول العيال اللي هناك. ان شاء الله الحمد لله ان شاء الله استانسوا بهالفيديو ومشكورين. باي.